Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, mes amis, je vous montre comment je congèle les légumes. مرحبا بكم اصحابي وحبيبي. اليوم باش نوريكم كيفاش نحضر الخضره كونجيلي. وخذيت نوعين من الخضره اكزامبل وتنجموا تعملوا اللي تحبوا انتم اللي تحبوا تعملوه كونجيلي. انا ناخذ القرع والكرافس اليوم باش نوريكم كيفاش نحطهم كونجيلي دي مغسول وقت الحشي باش نطيب نجبد الحشي ليه. نحط نحضر الماء سخون ونحط فيه القرع يطيب شويه والكرافس وتو نجيب الكوكوط نتاعي ونوريكم كيفاش. تو سامبلومون جو برون ما كوكوط مي زامي. Je prends mes légumes, n'importe quel légume. Moi, je mets de céleri aujourd'hui et des courges. C'est tout simplement. Je mets ma cocotte avec l'eau bouillante. Et je le laisse cuire moitié, pas tout à fait cuit-cuit. Je mets un ch'tarati. Je mets la cocotte entière. Je vais vous faire un ch'tarati. Je la cocotte entière. Je ferme ma cocotte. À peu près 5 minutes. Et je reviens. كيما تشوفوا الخضره نتاعتنا طاب والقرع نتاعي طاب. ناخذ الميكسور شبقوا ما ميكسور ونفا ميكسي. الخضره اشترت هي بمحسن تعملوها اذا نحبوا طيبوها كما كنا نطيبوها مي انا عملتها اشترت هي موتي كوي شبقوا ما ميكسور. J'ai mixé mes courges. Je l'utilise lorsque je prépare ma soupe. Je peux l'utiliser et je fais ma soupe plus rapidement. Voilà. كما تشوفوا صحابي وحبيبي يكون القرع نتاعنا مرحي. اذا كان تجيو طيبوا البرودو نتاعكم ولا السوق اي سوق طيبه تحبوا تحطوا طابع من المرسوط هذوما اللي حضرتهم تنجموا ونحطوا تو الكرافس كالعاده نفس اي خضره تركوها راهي نفس الحكايه. سيلوري باغي وهذه تصلح لنا في رمضان خاصة نبدو مزروبين. حضروا الشربة نتاعنا ونحطوا كرافس في دقيقة مع الشربة وقت نرموا الشربة نحطوا كرافس. فكرة باش نعطيكم فكرة باش في رمضان ما تحيوش وفي أي وقت داير المعدنوس باركور تنجم تلحوه من غير ما طيبوه وتعملوه بنفس الطريقة. ناخذ مثلا مش نحب نحط الخضرة معناها القرع والكرافس مع بعضهم نحط نفس الطابع نحط هكايا شوية فوالا جو مي لي كوش جو مي ان بو دو سيلوري لوسكو جو في يوتيليزي لي دو انسومبل دون ما سوب كوم سا سي موا دو كوم سا جوتيليز با كو دو تومبون نحط الكرافس نتاعي بالطريقة هذي. حد اللي تحبوا تحطوا اكثر ولا اقل وتحطوا. انا نحب نوريكم الفكره وكهو باش ما تحيروش وتبدا عندكم خاصه وقت نخدموا راه ديما مستحقين الحكايه هذه. نحطوه في الكونجيلاتور اون فوا كسي رومبلي ولا ميو كونجيلاتور اي لو سكون لا دو سوا اون برون تو سامبلومون. Voilà, une fois que c'est rempli, je le mets au congélateur. Je le mets au congélateur. Qui m'a dit que vous avez congélé l'internet à l'heure de l'heure? Je vais vous mettre le web en terre. Je vais vous mettre le sachet à la congélation. Je vais vous mettre déjà qu'il y a un peu. Je vais rejoindre le sachet. Voilà, je prends mes sachets de congélation et je prends. Vous voyez comme c'est magnifique. Qui me trouve que le matin, je vais faire le charbon de la tête, je vais faire le tabac ou la sauce, je vais faire le tabac. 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 Je vais faire le tabac.
هي فكرة مزيانة برشا. نسكر الساشيه هذي تاعنا نحطهم في الكونجيلاتور. فوالا شفي عمل الساشيه اجي لمي الكونجيلاتور. Voilà mes amis, j'espère que vous avez aimé ma façon de préparer. Je vous donne mon idée, c'est tout. N'hésitez pas à vous abonner, merci beaucoup. كيما تشوفوا صحابي وحبيبي الكونجيلي حضرناه، الكرافس والقرع حضرناهم. إذا كان نبدو نخدموا ولا ما عنديش الوقت باش نعملوا المارشي، فكرة تحفونا برشا باش نحطوا الخضرة نتاعتنا الكونجيلي بطريقة أنظف وأسهل وخير. ان شاء الله عجبتكم الفكره، ان شاء الله تجربوها في دياركم، وما تنساوش تحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي زيديو لي ريسيت نتاعي. تبقاو على خير، ان شاء الله نقابلو في فكره اخرى وريسيت اخرى. بالسلامه.